Hello my dear students. النهارده هنتكلم مع بعض عن revision ل Prep 1 First Term Geometry Revision. هنبدأ مع بعض بأسئلة الكومبليت وأسئلة اللي تشوز اللي هم 11 درجة من أصل 35 درجة. هنشوف أسئلة اللي تشوز الكومبليت المختلفة اللي ممكن نتسألهم. بيقول لي measure angle A equal 150 هات reflex of measure angle A. ده طبعا بيكون 360 minus الرقم اللي موجود minus 150. طبعا الإجابة تطلع 210. دايما في الريفلكس بنعمل 360 minus. Question 2. The measure of the straight angle is 180 degrees. Question 3. If triangle ABC congruent to triangle XYZ, then AB طالما بدأ معاك AB يبقى أنت هتبدأ نفس البداية الناحية التانية XY. يبقى AB equal XY. Question 4. The supplement of an angle of measure 50 degrees is an angle of measure. طالما قال supplement يبقى 180 minus 180 minus الرقم اللي موجود minus 50 اللي هي equal 130 degrees. وهو ده supplementary angles. السم بتاعهم بيكون 180. Question 5. If two straight lines intersect. لحد الكاما دي أنا ممكن أترجم ده الرسم. لما اتنين لاينز يتقابلوا ادي لاين قابل لاين زي كده. Then each two vertically opposite angles are vertically opposite angles اللي هي VOA الانجل اللي هنا واللي هنا واللي قدامها الناحية التانية دي ودي. الانجلز دي بتبقى R equal in measure. Question 6. The sum of the measures of the accumulative angles at a point is 360 degrees. اللي هي الانجلز اللي بتبقى طالعة من point اللي هي ادي point اهي مفرعة لي جروب اوف انجلز كده. الانجلز دي السم بتاعها بيكون 360 degrees. Question احنا وقفنا عند 7. Okay. Question 7. The straight line that is perpendicular to one of two parallel lines. انا فهمت ان انا من السؤال هنا عندي اتنين parallel lines. ادي لاين اهو وادي لاين تاني parallel. اذا رسمت واحد يكون perpendicular على واحد منهم يعني اهو رسمت الاسود ده نزل perpendicular على الاول. عارف الاسود ده علاقته بالتاني ايه؟ لو كمل تحت كده هيكون perpendicular to the other برضه. is perpendicular to the second. هيكون perpendicular لللاين التاني. Question 8. The perpendicular bisector of a line segment is called. في لاين وظيفته ان هو بيكون perpendicular bisector. ان ادي لاين اهو واحده بيكون عندي لاين سيجمنت اهو كده ليه بدايه وليه نهايه ونزل عليه لاين تاني زي الازرق اللي هنرسمه ده كده. عمل حاجتين. عمل ان هو perpendicular وفي نفس الوقت قسمه نصين. عارف ايه البربنديكولار بايسكتور ده؟ اللاين ده اسمه line of symmetry. line of symmetry او axis of symmetry. هي الكلمتين دول بنفس المعنى بالظبط. طيب question 9. The measure of one angle of two equal complementary angles. يعني عندي اتنين angles complementary وفي نفس الوقت equal لبعض. الواحدة منهم بكام؟ يعني say مثلا لو بقول لك A plus B equal 90. هو نفس المعنى ده بالظبط. و A و B الاتنين قد بعض يبقى كل واحدة منهم بكام؟ كل واحدة ب 45 و 45 كأني مسكت ال 90 divide 2. تطلع ان ال one angle منهم تطلع equal 45 degrees. Question 10. The acute angle supplements نقط angle. بص كده لو رسمت لك الشكل ده كده دول supplementary angles. لو الناحية دي كانت acute عارف الناحية التانية هتكون ايه؟ الناحية دي كده لازم تكون obtuse. يبقى لو كانت ناحية acute في supplementary angles لازم ال other side يكون obtuse angle. طيب question 11. The two right angle triangles are congruent if. امتى نقول على two right angle triangle are congruent؟ طبعا احنا عندنا كيس اسمها RHS دي بتاعت الرايت triangles تحديدا. فهو هنا قال لك right angle triangle يبقى هو قال ال R ناقص ال H وال S. ال H دي اللي هي الهايبوتنس if the hypotenuse and a side in one of them are congruent with their corresponding parts in the other. دي من ضمن ده النص بتاع الكيس بتاعت ال RHS مكتوبة كده مكتوبة بالشكل ده جوه الكتاب. طيب الأسئلة اللي بعد كده. Question 12.
هنا في question 12 بيقول لي if measure angle A equal measure angle B وفي نفس الوقت A و B are complementary. على فكرة لسه قايلينها، يعني A plus B equal 90 وفي نفس الوقت A equal B، يبقى أكيد دي 45 أكيد دي 45. angle A equal 45. question 13 if a straight line intersects two parallel straight lines. يعني لو رسمت لك اتنين parallel، الأسود دول اتنين parallel أهو، ونزل عليهم ده، راح قاطعهم، اللي احنا بنسميه transversal. عود نفسك تترجم الكلمات لجمل. if a straight line intersects two parallel straight lines، نكمل بقى بعد الكما، then each two corresponding angles are. ايه هم ال corresponding اللي احنا بهزار بنقول عليهم حرف الاف؟ الانجل اللي هنا دي واللي تحت زيها دي، دول اسمهم corresponding angles، بيكونوا are equal in measure. are equal in measure. ال corresponding angles اللي شبه حرف الاف بيكونوا equal in measure. question 14 the two adjacent angles formed by the intersection of a straight line and a ray. طبعا علم الجملة دي بكلمة straight line و ray. ادي straight line اهو، straight line وray، بس الray ده مش في اي حتة، الray with the starting point on this straight line، يعني نقطة البداية بتاعت الray على straight line باصص في اي ناحية. التو انجلز اللي هنا دول are ايه؟ بنقول عنهم ايه؟ طبعا معروف ان الصم بتاعهم 180، بيكونوا are supplementary. الانجلز اللي الصم بتاعهم 180 اللي على لاين، الانجلز اللي مرسومه على لاين بيكون الصم بتاعهم 180، بيكون اسمهم supplementary angles. question 15 the two triangles are congruent if two sides and. قال لك two sides and حاجه كمان. انا عندي كيس اسمها SAS، دي فيها اتنين sides وفيها حاجه، فيها انجل، فيها كمان انجل، يبقى and بس الانجل دي في بوزيشن معين. included angle، يبقى two sides and included angle in one of them are congruent to the corresponding parts in the other triangle. دي الكيس بتاعت SAS اهو، ذكرها لك هنا في point number 15. طيب نكمل مع بعض point 16. بيقول لك هنا في point 16 the two straight lines perpendicular to a third line are. يعني ادي لاين اهو، تعال نبدا بالثيرد لاين، ادي لاين اهو ونزل عليه واحد كده perpendicular وواحد كمان perpendicular. الاتنين perpendicular دول are ايه؟ علاقتهم ببعض ايه؟ are parallel lines. يبقى the two straight lines perpendicular to a third line، الاسود ده هو الثيرد لاين، نزل عليه اتنين perpendicular، الاتنين perpendicular دول علاقتهم ببعض ان هما parallel. question 17 if a straight line intersects two parallel straight lines then each two interior angles in the same side of the transversal are. يا مستر ده عايز ايه في الجمله دي؟ تعال نترجم لحد الكاما لرسم. بيقول لي هنا if a straight line intersects two parallel straight lines. طيب ادي اتنين parallel اهو ونزل واحد راح قاطع عليهم اللي هو transversal، بيكلمك على ايه؟ على الانتيريور انجلز اللي هم دول، دي كده واللي جنبها دي. التو انجلز دول اسمهم interior angles on the same side on the transversal. الانجلز دي بيكونوا ايه؟ عارف الصم بتاعهم بكام؟ ب 180. لو احنا بنقول حرف يو بيكونوا supplementary angles طبعا عشان their sum is 180. question 18 triangle in triangle ABC. لو انجل A ب 30 انجل B ب 90، هات لي انجل C. ما فيهاش كلام، 180 minus ال 90 شيل منها كمان ال 30، تطلع الإجابة equals 60. طبعا ركز لأن أي triangle معروف إن the sum of the measures of the angles is 180. طيب ندخل على question 19. هنا if triangle XYZ congruent to triangle LMN. طبعا دي سهلة، يقول لك angle Y بص مين زيها في نفس البوزيشن الناحية التانية، M على طول. question 20 if the line segment AB congruent to the line segment CD. AB ب 4 سنتيمتر. بص بقى الحته دي سؤالي لخبط جدا. قايل لك AB plus 2CD. عارف 2CD معناه ايه؟ 2 times CD. مش AB ب 4. عارف CD هي كمان بكام؟ ب 4 عشان دول 2 congruent lines والcongruent lines بيكونوا equal in length. طيب نزل بقى، ما هي دي CD ب 4، نزل 2 times هنا. احسب الكلام ده كله على الكالكوليتر لو عايز، كانها 4 plus 8 اللي هي هتكون equals 12. سؤال تاني شبهه يقول لك if AB congruent to CD ويقوم قايل لك find AB minus CD. عارف إجابة ده هيكون إيه؟
مش A B ب 4 و C D ب 4. 4 minus 4 equal 0. ده من ضمن الأسئلة برضو اللي شفناها قبل كده كتير. Question 21. If two adjacent angles are complementary. complementary يعني عاملين زي حرف ال L كده. ادي اتنين angles، تعال نقول 1 و 2 دول complementary عشان السم بتاعهم بكام؟ ب 90. بيكلمك بقى على الاوتر سايدز، السايدز الخارجيه، السايد ده والسايد ده، دول احنا بنسميهم the outer sides. الاوتر سايدز are perpendicular. perpendicular. كل الاسئله اللي حضراتكم شايفينها اسئله مهمه جدا. طيب ننزل على سؤال 22. هنا سؤال 22. The two straight lines parallel to a third line are بيقول لك في اتنين لاينز parallel to لاين تالت. يعني ادي اهم. تعال نبدأ باللاين التالت. ادي اللاين التالت اهو، نقول L3. جه L1 اهو الناحية دي كان parallel ل L3، و L2 من فوق L2 كان هو كمان parallel ل L3. عارف الريليشن ما بين دول ان هما الاتنين ار ايه؟ هما كمان ار parallel. لو كان في خطين parallel لخط تالت يبقى الخطين دول هما كمان parallel. طيب 23. If the two adjacent angles are supplementary. supplementary يعني عاملين line forming a line. ادي كلمة supplementary. طيب يبقى الاوتر sides طبعا supplementary معناها ان السم 180. الاوتر sides بيكلمك على الخطين اللي بره دول. outer sides are forming a line or on the same straight line. Question 24. هنا بيقول لي هات الاكس. طيب مش ده لاين معروف ان السم اللي فوق دول 180، خلاص يبقى x equal 180 minus 80 تطلع على طول equal 100. لازم الانجل اللي هنا تكون ب 100 عشان يبقى السم بتاع الاثنين اللي جنب بعض equal 180. طيب سؤال 25 يقول لي هنا برضو find x. ماشي بص معايا بقى كده، هتلاقي هنا كده حرف Z اللي هو alternate angles. يبقى measure angle C زيها زي angle B. يبقى measure angle C equal measure angle B equal 110. والسبب طبعا تيجي هنا، والسبب ان هما alternate angles. طب عايز الاكس، طبعا الاكس دي واللي جنبها دول عاملين، يعني لو جيت عملت كده بص كده معايا هتلاقي زي حرف يو اهو، حرف يو مقلوب اللي هو اسمهم interior angles. بيبقوا supplementary. their sum is 180. يبقى هتقول لي x equals 180 minus 110 equals 70 وتكتب ان هم دول اسمهم interior angles. دول اسمهم interior angles. Question 26 بيقول لي find the x. طبعا الانجل اللي هنا والانجل اللي هنا الاثنين دول ار ايكوال علشان دول corresponding angles. دول اسمهم corresponding angles عاملين زي حرف الاف. يبقى اكيد يا مستر ال 3x equal 75. ده عشان دول corresponding angles. اودي ال 3 الناحيه الثانيه بحركه الايكويشن، بدل ما هي تايمز تروح ديفايد. يبقى x equal 75 divide 3. ومن هنا تقدر use your calculator وتطلع الاجابه هتكون equal 25. الاجابه هنا equals 25. طيب نشوف بعد كده الأسئلة اللي بعدها. نفس الفكرة بالظبط برضو، جايب لك انجلز على لاين. طالما على لاين يبقى معروف ان السم بكام؟ 180 صح كده؟ طيب بيقول لك find the x. اتعامل ان دي كلها missing، دي كلها كأنها question mark اهو. اجيبها ازاي؟ طبعا اكيد انجل سي ام بي measure angle CMB هيكون equal كام؟ هيكون equal 180 minus 60 تطلع ب 120. يبقى انا كده طلعت معاك ان الانجل اللي هنا دي بكام؟ ب 120. ده اللي احنا وصلنا له صح؟ ماشي. بعد ما وصلنا ان دي كده الانجل اللي هنا ب 120 تقدر تقول لي so 3x equal 120. ودي 3 الناحيه الثانيه بالديفايد. يبقى x equal 120 divide 3. يبقى x تطلع equal 40 degrees. طيب ده سؤال 27.
28 ده سؤال برضو جه في الكتاب وعمل مشاكل كتير. The number of triangles in the opposite figure. عددهم 8. ادي 1 2 3 4. ادي 4 هنا هم. دي واحدة. ادي اول 4 طلعنا 4 هم. طيب في تراينجل اهو هوريهولك اهو كده اهو. ادي 1. طيب ادي واحد اهو. نعد تاني. هتلاقي هنا كمان 2 تراينجل تاني. هتلاقي كمان 3 اهو تراينجل تالت عامل كده. تراينجل نمبر 3 وكمان تراينجل 4 زي بالظبط فوق اهو. لو جيت لونت لك عليه هيبقى عامل كده بالظبط. يبقى عدد التراينجلز الموجودين هنا اللي قدامي في الرسمه دي عددهم ايكوالز 8. يبقى عدد التراينجلز هنا ايكوال 8. هات انجل اي بي سي. طبعا اللي هنا دي هي بي. اي بي سي كأن الكويستشن مارك هنا. يبقى خلاص انا عارف السم 180. 180 ماينس 55 ماينس 35 على طول using your calculator احسبها. 180 minus 55 minus 35 تطلع الإجابة equals 90 degrees. وطبعا الريزون ان دول supplementary angles. طيب كده خلصنا أسئلة الكومبليت. هندخل على تشوز وهنقابل أسئلة متكررة على فكرة نقدر ان احنا نحلها بسرعة على طول من غير شرح حد. question 30 ده سؤال بيتهيألي متكرر. انجل اكس congruent لانجل واي. يبقى الاثنين قد بعض. انجل اكس وانجل واي supplementary. يبقى اكس بلس واي equal 180. عايز اعرف الاكس بكام. امسك ال 180. عايز اعرف دي بكام ودي بكام. اكيد دي ب 90 ودي ب 90. 180 ديفايد 2 لان الاثنين ار equal. السؤال 31 شرحناه. the two straight lines perpendicular to a third one. الاثنين دول بيكونوا parallel. يعني ادي اهو لاين اهو نازل 2 perpendicular عليه. الاثنين perpendicular دول علاقتهم ببعض ان هما parallel lines. 32 triangle ABC congruent to triangle LMN. ACB امشي بنفس الاوردر. ACB يبقى LNM. LNM على طول. اللي تشوز طبعا انت مش ملزم باي ستيبس في اللي تشوز. اختار اجابتك على طول. طيب ننزل على سؤال 33 ونشوف بقى هنا. If two straight lines are on the same plane and do not intersect. مرسومين على نفس البلين وما بيتقابلوش على نفس البلين كأنهم مرسومين على نفس البورد مثلا وما بيتقابلوش. اللاينز دي بنقول عليهم ان هم parallel. The two straight lines that never intersect دول parallel lines. سؤال 34 The sum of the measures of the accumulative angles equal كام right angle. طبعا الرايت انجل ب 90. انت عايز كام 90 عشان تكون ال 360. محتاج 4 90 4 لان 4 times 90 تجيب 360. يبقى الاجابه equal 4. question 35 triangle ABC congruent to triangle XYZ. يبقى X و Y على طول زي AB. سؤال 36 if angle X complements angle Y. قلناه قبل كده. يبقى كل واحده منهم هتكون ب 45. اتنين انجل زي بعض وكومبلمنتري يبقى لازم الواحده منهم تكون equal 45 degrees. طيب اللي بعد كده سؤال 37 if angle B congruent to angle A. congruent angles يعني زي بعض بالظبط. وانجل A ب 50 على طول يبقى انجل B هي كمان ب 50. سؤال 38 if measure angle A equal to measure angle B. يعني 2 over 1 على فكرة. 2 دي اللي هي 2 over 1. وانجل A complements angle B يعني في رقم 90. عارف تعمل ايه؟ اعملها as a ratio A to B to sum على طول. تقوم كاتب عند A to B 2 to 1 2 to 1 to السم بتاعهم اللي هو 3 وتكتب تحت 3 تكتب 90 علشان الكومبلمنتري انجلز السم بتاعهم معروف ان هو equal 90 degrees. بيقول لك هات measure angle A كأنك question mark هنا هتعمل الحركة دي 90 times 2 divide 3. 90 times 2 over 3 هتطلع equal 60 degrees. طيب سؤال 39 شبهه بالظبط. The ratio between the measures of two supplementary angles is 5 to 13. هات الميجر بتاعت السمولر انجل. تقول لي 5 to 13 to السم بتاعهم اللي هو 18 وتكتب تحت السبلمنتري تكتب 180 علشان معروف ان السم بتاع الانجلز السبلمنتري بيكون 180. عايز الميجر بتاعت السمولر انجل هتعمل كده 180 times 5 over 18 اللي هي هتطلع equals 50. طيب
دي نوعية الأسئلة بتاعت الريشيو. سؤال 40 هنا بيقول لي triangle ABC congruent ل XYZ A plus B ب 100. عارف يعني ايه A plus B ب 100؟ يعني اتنين انجلز مع بعض ب 100. هات التالتة 180 minus 100 اهي عشان السم بتاعهم 180. هتطلع طبعا التالتة equals 80. If one of two complementary angles is acute. complementary angles. الcomplementary اتفقت معاك ان هم عاملين زي حرف ال. لو اللي تحت دي مثلا acute، لو كانت اللي تحت دي acute، اللي فوق دي لازم هي كمان تكون هي كمان acute. وفكر فيها بطريقه تانية، هات اي ميجر لانجل اكيوت. واحد يقول لي 30، ماشي، شوف مين الكومبلمنت بتاعها. الكومبلمنت بتاعها هيكون equals 60. ال 60 دي هي كمان اكيوت، يبقى لازم الكومبلمنتري انجلز لو واحده اكيوت الثانيه اكيوت. Question 42 The two line segments are congruent if. امتى two line segments يبقوا congruent؟ If they are equal in length. لو كانوا قد بعض بالظبط في اللينث يبقوا هما الاثنين are congruent. طبعا هو ده الكونجروينس، ان يبقى توأم اتنين زي بعض بالظبط. Question 43 The type of the angle of measure 91. طبعا الانجل اللي 91 بيكون نوعها obtuse angle. obtuse angle. اوكي. طبعا ممكن يجيب لك انجل بالديجريز وبالكلام ده. ممكن يقول لك سؤال، في سؤال بيجي لك في الكتاب يقول لك الانجل اللي نوعها عامل كده، بيقول لك 90 degrees ويقوم كاتب لك 60 minutes. تقوم انت عاملها على كالكليتر كده اهي 90 degrees، نحسبها على جنب كده، بتكتب 90 degrees. لحظة واحدة نمسح ده. اوكي بص كده 90 وتدوس على زرار الديجريز اللي هو ده زرار الديجريز، وتقوم كاتب 60 وتدوس على نفس الزرار تاني، دوس ايكوال وشوف الاجابه تطلع لك كام. ايكوال 91. يبقى كانه بيسالك عن الانجل اللي 91 اللي هي نوعها في الحاله دي هتكون اوبتيوس. ده نوع برضو من الاسئله قلنا نعرضه عليكم. طيب ننزل على question 44. AB union AC. على فكرة ده تعريف الانجل. الانجل هي it is the union of two rays with the same starting point. اتنين rays عندهم نفس البوينت. يبقى AB union AC. يبقى ده كده الإجابة equals angle BAC. Question 45 the angle whose measure is more than 90 and less than 180. طبعا ده النوع بتاع الانجل اللي أكبر من 90 و less than 180 obtuse. The supplement of the right angle in 90. مين اللي يكملها supplementary؟ right زيها. Question 47 the two angles with measure 35 55. طبعا التو angles دول are complementary علشان السم بتاعهم لو جيت تجرب تعملهم بلس بعض يطلعوا ب 90. ومعروف ان الانجلز اللي السم بتاعهم ب 90 دول اسمهم complementary angles. طيب ننزل على سؤال 48. هنا بيقول لك if L1 parallel to L2. ادي two lines اهو، واحد اسمه L1 والتاني اسمه L2، اتنين لاينز بارلل لبعض. وجي واحد بيقول لك L3 معمول perpendicular مع L2، يعني جه لاين عامل كده ونسميه L3. ده كده perpendicular to L2. عارف لو مديته كده عملت له extension لفوق هيبقى perpendicular to L1، يبقى L3 برضه perpendicular to L1. طيب بيقول لي هنا if measure angle x equal to measure angle y، يعني 2/1، وانجل x وانجل y complementary، يبقى x to y to sum عشان كلمة complementary. x to y 2 to 1 والسم بتاعهم 3، والcomplementary معروف ان هنا في 90. بيقول لي هات لي measure angle y، يبقى انا عامل كده 90 times 1 divide 3 اللي هي تطلع equal 30. سؤال 50 ما فيهوش كلام كتير. بيقول لي two polygons congruent AD هتبقى congruent ل XL. على طول امشي بنفس ترتيب الحروف زيه بالظبط. 51 in triangle ABC لو كان congruent ل XYZ يبقى على طول تعال ندور على الستيتمنت الصح. هتلاقي ان مين هنا BC equal XZ، لا دي كده غلط. YX equal CA دي كده غلط. AB equal XY دي كده غلط. تعال نشوف دي كده صح ولا لا. ZY equal CB الوحيدة اللي صح هي دي. فعلا ده بتمشي بحسب ترتيب الحروف في الجملتين. طيب question 52 يقول لك هنا if the perimeter of triangle is 13. يعني في triangle السم بتاع الثلاثة sides ب 13، مديك اتنين sides، واحد ب 3 وواحد ب 5. ماشي تعالى نعمل كده. ده كده ب 3 وده كده ب 5.
عايز اعرف اللاين التالت الاسود اللي انا هرسمه ده بكام. ما هو الصم بتاعهم هم التلاتة كلهم بلس بعض equal 13. يبقى اعمل 13 minus 5 minus 3 تطلع دي equal 5 سنتيمتر. نوع التراينجل ده ايه؟ عنده 2 سايدز قد بعض. التراينجل اللي عنده 2 سايدز قد بعض اسمه ايسوسيليز تراينجل. 2 سايدز اللي هو متساوي الساقين، بيقولوا عليه كده بالعربي، عنده رجلين زي بعض، ايسوسيليز. question 53 بيقول لك find x. طبعا ادي لاين ودي انجلز على لاين، الصم بتاعهم 180. 2x plus 3x plus 1x هيبقوا 3x equal 180 لان عملت ده بلس ده، وانت دارس معايا ان 2x plus x هيبقى equal 3x. يبقى 3x equal 180 ودي 3 بالديفايد، يبقى x equal 180 divide 3. الحركه دي اسمها equation. يبقى x equal 60 وخلص السؤال على كده. طيب question 54 سؤال 54 بيقول لي هنا AF بيقول لي ان اللاينز اللي فوق دول بارلل لبعض كلهم، و AE equal EC، يبقى اكيد AD هي كمان equal DB. طبعا البارلل لاينز اللي تقطع اي سيجمنت لايكوال بارتس هتقطع اي سيجمنت تاني لنفس الحكايه. بيقول لي هات الريشيو بتاعت، هو عايز الريشيو بتاعت AD to AB. AD to AB ازاي اجيب الريشيو دي؟ طبعا انت هتقوم جايب ابسط رقم ممكن اللي هو 1، هات هنا 1 وهات هنا 1. اكيد AD هتكون equal 1 2، AB كلها هتكون equals 1 plus 1 equal 2، يبقى 1 to 2. question 55 هات الفاليو بتاعت الاكس. طبعا ده حرف زد صريح كده، الانجلز بيبقوا ايكوال بعض عشان اسمهم alternate angles. يبقى اكيد يا مستر 3x equal 60 علشان alternate. اودي 3 بالديفايد يبقى x equal 60 divide 3 يبقى x equal 20. وبكده يكون السؤال خلص. طيب نكمل مع بعض question 56. عايز الثلاثه انجلز دول بلس بعض. طبعا انا في السؤال ده همد لاين كده ويبقى باراليل ليهم هما الثلاثه. الصم بتاع الحتتين اللي فوق دول مع بعض كده ايكوال 180، والحتتين اللي تحت دول ايكوال 180 عشان اللي تحت انتيريور واللي فوق انتيريور. يبقى الصم بتاع كل اللي قدامي على الرسم ده 180 بلس 180 اللي هي 360. سؤال 57 مديني لاين انجلز على لاين، عملناها كتير قبل كده، تعالى نعملها تاني. يبقى الصم بتاع الاثنين دول مع بعض ب 180، يبقى 5x plus 7x equal 180. دول يتجمعوا 5 plus 7 equals 12x، ده equal 180. اودي 12 الناحيه الثانيه بالديفايد يبقى x equal 180 divide 12. نحسبها على طول using the calculator. 180 divide 12 تطلع equal 15. اجابه ده equals 15. اوكي question 58. طبعا الفيديو ده انا هخصصه للي تشوز الكومبليت وهعمل فيديو تاني ازاي questions. question 58 جايب لي الرسمه اللي قدامي دي وبيقول لي find angle AMD. طبعا الرسمه دي همشي مع AM واوصل لحد D. طبعا هو عايز ده كله اللي هو هعمل 20 plus 50 plus 40 تطلع الاجابه equals 110. وده كده فيديو نمبر 1، وان شاء الله هكمل معاكم فيديو نمبر 2.